هنا اهل العمارة يتعاركون، من يعزبنا؟ اي، انا اعزب لكم. والله والنعم. والحسين. والنعم والله. عندي خير من الله، ايش تردون؟ ايش يعجبكم؟ الله. والله شنو تردونه؟ سياح. الله. أسوي يعني لكم. بكيفنا. بكيفكم، شنو أوه. اللي يعجبك؟ أوه. قمر عرب. الله. سمك، دجاج، لحم، شنو تردونه؟ كباب حار، هذا كله يمي. ما اقدر احكي، ما اعرف احكي. وتباتون عندي وتتريقون وتتوكلون، واذا الله يعطيني تظلون عندي 3 ايام. الله. والله العظيم. الله. والله والله. ياثر عليك هذا؟ ياثر علي؟ إيه. مع الاسف عليك، هاي عزوبيه، هاي ماكو منها. هذا انت مو خطاري انا، لا، خطار الله والرسول محمد، خطار محمد وعلي. ام مسلم، حقيقة يعني انا ما اعرف شنو اقول، ما اعرف شنو احكي بعد هذا الكلام اللي انت قلتيه. تريدين شيء ام مسلم؟ سالم بعد قلبي. والله. ليلة عندي تظلون، الحسين هذا بيتي، هذا الولد صيدلي، تظلون عندي تتعشون وترتاحون وتصلون. فدوى اروح لك. يا بعد قلبي. بعد رويحتي ام ليلة مسلم. ليلة عندي والله ما تمشون. والنعم منك. ابد بتره. والنعم. وين تتعشون؟ احنا سمعي، مو احنا جايين تصوير، عندنا إيه. شغل. وين تروحون؟ وين تباتون؟ رايحين للناصريه. يومك رايحين للناصريه بهذا الوقت هسه بهالليل؟ اي والله ما لا لا، طريق الناصريه مو حلو. ليلة تباتون عندي. والنعم منك. والله العظيم. والنعم. اخوكم موجود بالبيت. والنعم ام مسلم. تتعشون والنعم. وترتاحون. والنعم. خالة، والنعم. طريق الناصريه مو حلو بهالليل، ويش تسوون رايحين؟ الصبح على علو النهار وروح. عمي، هاي سوالف هاي ما موجودة بغير مكان. اي والله خاله، على بس علو النهار. عندنا. خاله، لا خاله، مو حلو طريق الناصريه. باوع. ظلوا عندنا شنو؟ الليلة والله. فدوى اروح لك. والله هذا العظيم. الوجه أنا عافية. اريد اضيفكم الليلة، هسه ما صايرة. احنا هسه تضيفتينا بهاي السوالف. لا. تفضل. بعد قلبي، يا بعد زين. روحي يا خاله. ضيفتينا وانستينا بهاي سوالفك يا خالة، الحلوة. بعد قلبي خاله، احنا عندنا اثنين مواكب بكربلاء. اثنين مواكب. اي. حكاية والثانية ترجع للمواكب. اي. الله يوفقك. اي، ذاك غالي ابوي واخوتي. ام مسلم، هذا المكان وين؟ هذا المكان الاربع سايدات، هاي ام غربي، وهذا يطلع على اللبناني. زين، هذا الجسر؟ اي، لا. شارع. لا، هذا ما هذا شارع. زين. اي، من كيلوف يطلع على المشرح. علي مشرح، هو هاي المنطقة شو اسمها؟ هاي هاي العربة. المغربة. وهاي مغربه. نزل مال المستشفى اللبناني. اي. اخواني الاعزاء، انا انصح وبشدة اللي يجي.